Suratul Baqarah ayat nomor 7. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minal riba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين ما بقي من الربا فإن لم تفعلوا فاعلموا بحرب من الله ورسوله فإن لم تفعلوا فاعلموا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خيرا لكم وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خيرا لكم وإن تصدوا خيرا لكم إن كنتم تعلمون سورة النحل آية نمبر 6. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا بدلنا آية مكان آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا بدلنا آية مكانها مكان آية الله أعلم بما ينزل قالوا والله